ارواحي هنا صاحبتي، سخفوك les recettes في التيك توك، في الفيسبوك، التحليات هذه بنوتيلا، هذه بالشونتي، هذه بالكراميل، وانت ما عندك. ساهل ماه، جيبي هذا الكاطو كل ولا اي كاطو، المهم يكون مقرمش ويكون محشي من الداخل. جيبي هنايا flan، نحتاجو ال flan العلبة الكبيرة اللي تندار في الريتله، احنا نديروها في النص ريتله باش يجينا خاثر هذاك الكاطو. فتية غير بصبعك خيتي هكا، ما نحتاجو لا نزيدو لا زبدة ولا حتى حاجة، راه déjà هو محشي بالشوكولا. نديرو في les verrines من تحت ونطيبو هذاك ال flan تاعنا ونخلوه يدفى، ما نديروش سخون باش ما يتندلناش هذاك الكاطو، يبقى لنا محافظ على القرمشه تاعو. اذا درتي ال flan تاع الكراميل راكي تلقاي معاه sachet تاع الكراميل، جوزي عليه خيتي هكا بالزيكزاك، ديري له تزيين خفيف، زينيه بالكاجو ولا جوز ولا لوز ولا اللي عندك. المهم هاكي تحصلتي على تحلية بريستيج بصحتك وراحتك. وإلا جربتي خيتي ما تنسيش تخلي لنا رايك في التعليقات وبصحتك.